سلام غالياتي، جيتكم اليوم بوصفة ال fraisier بأسهل طريقة راح تنجح لكم من أول تجربة. ما تنساوش ديروا لي j'aime و abonner باش يوصلكم كل جديد، ونبداو على بركة الله. عندنا 3 عظمات بحرارة المطبخ، نزيدو لهم 3 مغارف كبار سكر، نخلطو مليح بال batteur. كي يتقال لنا الخليط نزيدو له مغرف صغيرة تاع la vanille و3 مغارف كبار تاع الزيت، ونزيدو نخلطو بال batteur bien حتى يتقال لنا الخليط مليح، ونزيدو له paquet تاع خميره الكاطو وكاس الا ربع تاع الفارينه تكون مصفيه. نحركوا الخليط تاعنا bien ونفرغوه في البلاطو ونحطوه في ال four على درجه حرارة 180. ومن جهة اخرى نروحو نوجدو la crème تاعنا اللي فيها زوج عظمات وزوج مغارف سكر ومغرف ونص تاع النشا، نحركو مليح ونكونوا قبلها حطينا زوج كيسان ونص تاع الحليب فوق النار مع مغرف كبيرة تاع سكر. كي دفنا هذا الحليب اللي درناه نخلطو شوية برك مع العظام في الاول ونحركو. كي تتجانسنا الخليط تاعنا نعاودو نفرغو كلش في بعضه ونحطوه فوق نار دليله ونحركو bien. كي يتقال لنا الخليط نهبطوه من فوق النار يكون لنا بهذا القوام، نزيدو له مغرف صغيرة تاع la vanille ومغرف كبيرة تاع الزبدة، نحركو مليح ونفرغوه ونديرو له ال papier film في السطح باش ما تتشكلناش القشرة. نروحو نقصو ال fraise تاعنا ونزيدو له 3 مغارف سكر، نحطوه فوق نار دليله حتى يتقال لنا ومن بعد نمعسوه. هذا ال fourrage نحتاجوه من بعد في الحشو. ونكونوا قصينا ال fraise تاعنا وحطيناه في ال cerceau هكا مستف كيما راكم تشوفوا، ونحطوا له الجينواز. الطبقة الاولى تكون صغيرة اصغر من ال cerceau، même كي يكونوا فراغات نقدروا نعمروهم عادي ونشربوهم بال sirop اللي هو فيه كاس ولا عفوا فنجان تاع سكر وزوج فناجل تاع الماء وشوية تاع l'arôme تاع ال fraise باه يطلق لنا البنه تاعو. نجيبو la crème تاعنا اللي كانت بردت نزيدو لها كاس تاع الشونتي، انا يعني ما خليتهاش بردت بزاف كنت مزروبه. نخلطوها مليح بال batteur ونفرغوها فوق البسكويت تاعنا المشرب، ونزيدو في الوسط نديرو ال fourrage تاعنا تاع ال fraise، ونزيدو نحطو فوقو بسكويت خلاف، نعاودو نشربوه بنفس الطريقة بال sirop، ومن بعد نزيدو نديرو له الطبقة تاعنا تاع la crème، نحطوه في الفريجيدير يبرد قبل ما نديرو الطبقة الاخيرة تاع ال fraise تاعنا. ومن الاحسن ال fraise يكون بارد باه ما تسيحناش la crème اللي تحته. نحطوه في الفريجيدار يوم كامل ولا في ال congélateur 4 ساعات قبل ما نديموليوه، وراح يديمولي لنا عفوا بكل سهولة. وكانت هذه النتيجة النهائية صدقوني ولا اروع، جربوها مش راح تندموا كما العادة. ولمسه مليونة ترحب بكم، الى اللقاء.